شحال من مره ننظفوا لاكاج؟ ليجيان تاع لاكاج سا سي تري امبورطون، خاطر علاش كنقولوا النظافه تاع لاكاج اذا كانت نظيفه الحيوان ما يمرضش، هذه سيستيماتيك. والنظافه سي كل يوم، كل يوم تنقي له لاكاج تاعو، لازم ما تقعدش كامل باسكو علاه لي فيونت حاشاك هذاك الاوساخ تاعو اللي يطلقها سي اون سورس دو كونتاميناسيون ليه ومام العبد. فوالا سا سي تري امبورطون. فوالا العبد دوك نذكروا على سبيل المثال كاين اون مالادي يعيطوها لورنيتوسبسيتاكوس، لي اون مالادي اللي بارفوا لو بيروكي لا ديفلوب مي ما يوريش لي سيمبتوم، بصح تقدر تعدي الانسان عن طريق هذوك حاشاك الفضلات نتاعهم ولا الاكل تاعو ولا هذاك الغبار اللي يطلقوا الحيوان. لورنيتوسبسيتاكوز عند الانسان مالوغوزمون معليش نذكروا كالكو سيمبتوم تاعها عند الانسان. هنا واش راه يدير؟ ينظف في روحه؟ ينظف في روحه. اوكي. سي ان سين il est bien, il n'est pas stressé, il est dans un entourage assez calme كي يقعد يدير هكذا. المرض قلت لورنيتوسبسيتاكوز عند الانسان تجي كوم اون سامبل syndrome grippal, c'est comme une grippe, voilà, comme une grippe et malheureusement à chaque fois elle passe inaperçue عند les médecins. Alors généralement, normalement les médecins qui chauffent quelques symptômes تاع la grippe ou le syndrome grippal avec une céphalie, c'est-à-dire راسهم يوجعوا بزاف et tout. باسكو علاش راني نهضر هكذا صارت لي لورنيتوسبسيتاكوس، une maladie اللي يعني الاعراض تظهر في الانسان. تظهر في الانسان بارفوا ما تظهرش في لو بيروكي. اللي يكون يملك بيروكي. اللي يملك البيروكي راه نوجهوا. ولا مره اشتكات من هذا الاعراض؟ لا ابدا. اللي كان عندها البيروكي؟ ابدا. الحمد لله. نو كي تكون القفص نظيف يا با بروبليم. نعاود نوليو برك اللورنيتوسبسيتاكوز هذه نركز عليها باسكو يجيوني بزاف لي موتيف دو كونسلطاسيون تقول لي داوي لي لو بيروكي تاعو الوغ كو بارفوا فيه لي سيمبتوم تاع لورنيتوسبسيتاكوز تاع هاد لا مالادي وخطر على الانسان، ما تقدروش تعرفوا واش الاعراض اللي تقدر يصرع الانسان، دي تروبل ريسبيراتوار، دي تروبل دو راس كي يوجع، سي ان سيندروم غريبال كوتيديان. ايماجين كوتيديانمون حنا مرض هكذا تو تافي. الوغ كي نشوف حنا انا كي نشوف لانيمال لي بورتور دو لورنيتوسبسيتاكوس جينيرالمون نقول لها سي اون مالادي بور فو l'entourage تاعك الاطفال تاعك والاخر. الوغ il faut prendre des mesures de sécurité, c'est-à-dire نتخلاو هذاك الحيوان. مانيش نقول نروحوا للطريقه العنيفه مي سي ان بورتور دو مالادي. الوغ كي يشوفوا هذوك الاعراض من الاخر كيما يقول لك ما يخسروا والو. ما كاينش دواء ربما نقدموه للطائر باش نتخلاو على كاين اون طونك فيتيرينار يا دي مالادي جينيرالمون انا ما نحبش هذوك اللي يشريو من برا باسكو علاش برا هذوك لي زانيمالي بارفوا يمدوا ميم لي زونتيبيوتيك الوغ كو ما قراوش على لي زونتيبيوتيك ils savent pas leur spectre d'activité تاعهم، ما يعرفوش لونتيبيو ريزيستون سيتادير هذاك نلقاوهم عند الصيدلاني الادويه الخاصه بالحيوانات. حنا ساعات كيما الفيتيرينار هو اللي يبيعها. لا هي كاين دي ميديكامون يوزاج فيتيرينار، يعني حنا نشريوهم سي لو فيتيرينار وهو اللي يعملهم للحيوان هذاك. مي بصح كاين هذاك كيما يقول لك لو مارشي نوار بارفوا نلقاهم عند دي زانيمال غير في الاسواق تلقى دي زونتيبيوتيك كيما على سبيل المثال لوكسيتيتراسيكلين. سي دي زونتيبيوتيك qui sont on va dire de génération quand même très avancée mais ils manipulent. Alors دوكا وين ما نقدروش نداويو بلوكسيتيتراسيكلين على جال لونتيبيو ريزيستانس، c'est-à-dire ils ont fait une résistance l'aliment à cause de هذا الاستعمال المفرط تاع لي زونتيبيوتيك. الوغ فاكسان عنده فاكسان نديروه؟ ما عندوش دي فاكسيناسيون سبيسيفيك مي جينيرالمون حنا واش نقولوا كي يكون عندك ان بيروكي مينيموم دو فيزيت بار ان عند لو فيتيرينار باش كابابل il peut déceler quelques pathologies اللي يقدروا يقيسوا الانسان سورتو لورنيتوس. Juste une question docteur, comme vous êtes un vétérinaire, est-ce qu'il y a un hôpital de vétérinaires? كاين des hôpitaux. نعم كاين des cliniques, on va dire des cliniques vétérinaires qui sont spécialisées. Les chevaux pour tout. Donc ولاد فايت. Non, انا وين راني في دالي ابراهيم. نوجه راني في دالي ابراهيم. تعالجوا لي القط بعيد الشر كيش ما يصير فيه. On fait des chirurgies. كامل الحيوانات. ماشي انا je me suis spécialisé beaucoup plus dans la canine, beaucoup plus la canine ونحب لو بيروكي نحب نداويه باسكو ساني ان انيمال اللي عزيز عليا. الوغ سي نداويه par plaisir, ماشي. Sinon, on a des cliniques s'il y a une urgence là, ça marche. On travaille même, on fait des gardes la nuit. Parfois, j'assure les gardes la nuit, les week-ends. Parfois, mais si c'est. Non. Un animal quand même. Tout à fait. Il y a d'autres confrères qui assurent la garde la nuit. كاين ما با بروبليم il faut juste يشوفوا في الانترنت. عندهم التاويل عندهم كل الاطباء راكي معروضه من عندي من اليوم لا كلينيك فيتيرينير لا جو ترافاي باش تشوفي vous allez voir يعني كامل سكون on a même l'échographie la radiographie les analyses sérologiques يعني رجعت سي برومي ان شاء الله مرحبا بك. je m'occupe plus de l'être humain mais l'animal est aussi important. شوقي ثاني ندوم معنا بحال الحيوانات شوقي
ربيت شي نهار انشاء، كان عندي انشاء. اوكي. يعني نرجع برك صح ذكرت عفسه موضوع مليحة. مهم جدا كما قلتي سي فغي الانسان الاخر، بصح ما تنساش باللي هذه خطره قلتها ونزيد نعاودها الخطره ثاني، باللي لي مالادي اللي راهم يقيسوا الانسان، يعني الاخر يقول لك يجوا من الحيوانات. يجوا من الحيوان، سكون ابل لي زونوز ولا لي زونترو زونوز. C'est des maladies اللي جاوا من عند l'animal. Alors le médecin vétérinaire c'est la première barrière si on veut dire entre les اللي يقدر maladies. يكتشفها. ما شاء كاين الله. بليزيور مالادي اللي نقدروا نديروا لها حد قبل ما توصل الانسان. حنا واش خصنا في الجزائر التوعيه، الناس ماهمش واعيين بزاف لازم- الاخطار لازم. تاع عده امراض اللي تقدر تجينا من الحيوانات، وحنا اون لا برون على متجاهلين ليجير. الموضوع أبداً. والبروبليم كي سبوز فيو كو حنا ما راناش متقفين على هذه الامراض، même في le milieu hospitalier ils sont pas vraiment ils consacrent vraiment pas يعني ما يعطيولهاش une أهمية amplitude كبيرة. La sur vache ces folle, maladies. elle a été détectée par des vétérinaires. Tout à vous fait, savez. tout à La fait. vache folle وال La grippe aviaire اللي تجي من عند les poulets. لا grippe aviaire voilà la grippe aviaire la grippe ضروري. porcine. نرجعوا للبيروكي، بما انه قلت لنا عنده نفسيه خاصه ويحتاج لمعامله خاصه. الاطفال الصغار يحبوا بزاف هذا النوع من الطيور.